أعزائي المشاهدين، لازلنا بانتظار انتهاء الاجتماع حتى نعرف آراء الشارع الرياضي حول رفع الحظر عن ملاعبنا، وحيشرف ويانا أستاذ صغير. يا أهلا وسهلا أستاذ صغير. اهلا وسهلا. أهلا وسهلا. اكيد منتظره رايي بهالفرخه. نعم يا فرخة. عفوا، رايي بفرحة رفع الحظر على الملاعب. أكيد أستاذ، وأحب أوجه لك سؤال باعتبارك لاعب قديم. نعم. أسألك، شنو رأيك برفع الحظر عن ملاعبنا؟ طبعا رفع الحظر عن الملاعب خطوة ممتازة وخطوه جيدة. واني ابشر الشعب. ليش، راح تجي الحصة؟ يا حصة. يما والله أستاذ. يا حصة، ايش فيك؟ أستاذ، شو صوتك أكبر من حجمك. ابشر الشعب انه بعد بامكان اي لاعب واي مواطن يفتر بنص الشوارع العراقية ويلبس تراكسوده، يطلع ساعة ب2 ب3 بالليل، ما حد يقول له وين رايح ولا حد يقول له وين جاي. أستاذ، كأنما شكلك تعبان كلش، صح؟ وداعتج شعفتهم دي يطردون وماكو مكان بالاستوديو وراي. شنو وين؟ بالاستوديو وراي. أستاذ، استيرادات والله خزيتونا. بالاستيرادات ماكو مكان. كلش خبيثين، خلوا الميوزه مال الطعام اعلى من عندي واني مالوش. والله أستاذ، أنا أشوف لو تروح تكمل غداك لأنه قمت تمسلت. طبعا. وانا ادعي انه لو يصير عندي فد سنتيمين حتى اقدر اشوفك. اها، شكرا جزيلا، تفضل، تقدر تاخذ راحتك استاذ. شكرا عزيزتي. تفضل تفضل. مع السلامه. هلا هلا، صدوق كذي. اهلا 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 اهلا. اهلا. اهلا وسهلا، اهلا استاذ سمين، شلونك؟ الله يخليك حبيبتي، اهلا وسهلا. اكيد هذا اللقاء بخصوص التشريب. لا استاذ، مو تشريب، احنا هسه حاليا طالعين بث مباشر. بث مباشر؟ ايه. وين نرقيله؟ لا يا نرقيله. غير بث مباشر على الفيس؟ لا، مو على الفيس، على التلفزيون. بالي فانيلة تعلاق. لا لا لا. تلفزيون؟ بس اي تلفزيون. هلا شباب، هلا. اها، استاذ، انا حابة اسالك عن رفع الحظر عن ملاعبنا، شنو رايك بيها؟ والله قرار رفع الملاعب او الحظر عن الملاعب هو فد شيء جيد. يعني احنا نقدر نباوع مبارياتنا على ارضنا حالنا حال الدول العربية. الله استاذ، كلام جدا منطقي وسليم، استرسل. اما طايحين حظ اللي ما خلوا قدامي لحمه وما استحوا، انا ضيف، يعني ضيف فد شيء يعني جايهم، فعيب. أستاذ. انا بس اقول لهم عيب عيب، انتم مستودعيني وبتحطون لحمه قدامي، عيب. استاذ، يا لحمه فضحتنا، جاي اسالك عن ملاعب ورفع الحظر. يعني انا جوعان. انا جوعان. اريد اكل. انا جاي تعبالي عند ترتبي لي موضوع، دخلتي على الاكل وترتيبات وتشريب، شنو هالحكي هذا؟ والله استاذ، ما ادري ايش اقول لك، بس روح كمل غداك، انا اشوف هيك افضل. وجهك مال تشريب اصلا انت، مو مال بضيعه. والله خدودك انت مطفحات، شو مسوي بك لحم الدجاج؟ البكي اقل تعبير عن فرحتنا بقرار رفع الحظر عن ملاعبنا، وبانتظار رفع دعائنا للباري عز وجل حتى يخلصنا من المتسببين برفع سعادتنا عن هواياتنا اللي نحبها ونمارسها، الفن والرياضة والهوايات الاجتماعية. شكرا لكم، أماني علي.